السلام عليكم. مسمن معمر بالشحمه، ولكن غنديرو بلا شحمه. تشهيت مسمن ديال الشحمه، وكما تصابتش عندي الشحمه في الدار غنوريكم باش عوضتها. كناخذ مقيله كندير فيها كمية ديال زيت الزيتون، بصله مشلضه، فلفله بالالوان الا توفرت، والتوابل ملح، ابزار، سكينجبير، تحميره والثوم مجفف. ديروا التوابل اللي كتفضلوا نتوما. كنخليهم كيتقلاو مزيان مزيان حتى كيهبطوا. انا كتعجبني حتى كتعسل البصله. وهنايا كنضيف معلقه ديال ليدام. كيف ما قلت لكم غنديروا بلا شحمه لانه ما تصابتش عندي الشحمه وعوضتها. نتوما ديروا الشحمه في هذه المرحلة وخليوها كتقلى مزيان. انا درت ليدام ديال الخليع. ملي كنديروا الخليع كيبقى كيتعزل ليدام على اكريش، هذا هو ليدام، وكيكون بطبيعة الحال مصاوب من الشحمه ديال الكلوه، وبطبيعة الحال كتكون فيها زيت الزيتون وزيت المائدة، وكتكون هو اللي طاب فيه القديد. ولكن القديد اللي كنديروا به الخليع كيف ما كتلاحظوا راه ليدام ما فيهش، ماشي لونه صفر، لونه ابيض، لان القديد ما دايرينش فيه بزاف ديال العطريه، دايرين فيه عطريه محددة. نقدر نشاركو معكم مستقبلا ان شاء الله. وكنضيف معلقه كبيرة ديال الربيع، كنضيفو انا دائما هو الاخر، وكنشحر شي شوية باش كتبقى البنه ديال الربيع وما كتضيعش. كنخلي الحشوه كتبرد على جنب، وكنحضر العجينة. دائما كندير فيهم ال force، دائما الدقيق الابيض دائما كيكون مدوبل على دقيق الفينو. الفينو هو دقيق القمح الرطب، كيكون الملمس ديالو بحال الطحين تماما، بحال الدقيق الابيض، ماشي spécial وماشي السميده الرقيقة. كنضيف عليهم شوية ديال الملحة، معلقه صغيرة ديال السكر، و sachet ديال 7 غرام ديال خميره الحلويات، وكنعجنهم بالماء عادي من الروبيني، ماشي بارد وماشي سخون. كنجمعهم حتى كيولي القوام ديالهم بهذا الشكل. غادي نوريكم كيفاش العجينة ما تكونش خفيفة بزاف وما تكونش قاصحة بهذا الشكل هذا. ما ديروهاش خفيفة بزاف لانها غادي تعذبكم، غتكونوا كطويو وهي كتجبد المهم وكتخسر حتى الشكل ديال المسمن، كيجي مجبد وما كيجي déformé، ما كيجيش هو هذاك. كنديرها في بلاستيكه، ما كنخدمهاش بزاف كيف ما شفتوا، غير كنجمعها بالعجانه اولا بيديك ماشي مشكل، وكنديرها في بلاستيكه وكنخليها كترتاح تقريبا 20 دقيقة. خليها كترتاح، راه كتعجن راسها. كنجبدها كيف ما كتشوفوا كتولي بحال هكا، كتولي رطبه وسهلة في الخدمة. كنقطعها كنديرها كويرات حسب الرغبة، كبار ولا صغار. كندهنهم بالزيت وكنخليهم عاوتاني يرتاحوا باش يسهل علينا نطلقوهم. دائما كنطلقوهم بالزيت. هنايا غنستعمل غير الزيت بوحدو. كنطلق الاولى وكنعمرها بالحشوه. هنا تقطع ليا المقطع الاول، غادي نعاود معكم واحدة اخرى. كندير دائما وحده في قلب وحده باش كتجي زوينة وكتجي هذيك المسمنه في الشدة زوينة وفي الماكلة بنينه. غنعاود معكم هنا واحدة اخرى، دائما بحال العادة، بحال المسمن العادي اللي كنديرو وحده في قلب وحده. كنطلقها بالزيت، كندير شوية ديال الحشوه بهذا الشكل هذا، كنطويها بحال المسمن العادي تماما. نتوما ديروا الحشوه حسب الرغبة ديالكم، بغيتوهم عامرين اكثر من هكا عمروهم، انا كيعجبوني بحال هكا. بالنسبة للكميه ديال الحشوه راه غديروا على حساب نتوما شحال بغيتو. بالنسبة للبصله والفلفله نتوما غادي تتحكموا فيهم في الكمية ديالهم. كنجيب المسمنه الثانية حتى هي كنورقها دائما غير بالزيت، وكندير وحده في قلب وحده. كندير الاولى كنديرها في قلب منها، كنقلبها على وجهها اللي فيه الطويات، وكنجمعها بهذا الشكل وكنخليها ترتاح. كنغطيهم، انا دائما كنغطي المسمن باش ما كتكونش ديك الطبقة الجلدة فوق منهم. كنقرصها المقله، كنخليها تسخن مزيان على عافية متوسطه اولا فايته المتوسط شي شوية، ما خصهاش تكون المقله باردة، وما خصهاش تكون النار قليله بزاف، خصها تكون فوق المتوسط شي شوية، ماشي عاوتاني مجهده بزاف راه يتحرق لكم. وباش يجيكم زوين منين تحطوا المسمنه ديالكم اولا الرغيفه، غير تحسوا بها شدات راسها كتقلبوها. خاصكم تبقاو تلعبوا بهذيك المسمنه، ما تخليوهاش حتى مده طويلة، مثلا دقيقة وهي لا، غير كنحطها كنحس بها شدت راسها كنقلبها، كنرش شوية ديال الزيت وكنقلبها، غير نحس بها عاود شدت في راسها نعاود نقلبها عاوتاني، ونبقى كنلعب بها وانا كندورها في المقله باش كتحمر وكيدخل فيها البخار من الداخل وكتنفخ وكتجي مورقه من الداخل ومحلوله ومحمره بهذا الشكل هذا. نفس الشيء كنكمل بنفس الطريقة، دائما كندير رشيشه ديال الزيت، ما نكثرش حيت هما اصلا غتكونوا نتوما دايرينهم بالشحمه، غادي تكون باش ما نيدموهمش بزاف. كنبقى كنلعب بهذيك المسمنه، كنقلب ونعاود نقلب ونعاود باش كتجي محمرة من كل الجوانب، وكيكون هذا هو الشكل ديالو. والمسمن ديال الشحمه دائما كيتقدم يا اما دافي او لا سخون، لاننا مستعملين فيه الشحمه، ما يمكنش نقدموه بارد وتجمدنا الشحمه. كيجي مورق كيف ما كيبان لكم، وكيجي فتي وبنين، كيبقى خاصو غير شي براد ديال اتاي يكون مشحر بالنعناع اولا بالشيبه، كيجي يا سلام. وهنا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو، الى اللقاء.